لا، ريح. Ça y est bébé, ça y est. La ريح، ريح. douleur, la douleur, la douleur. هنا تربحهم ان شاء الله. هذه القالوفه تيراو عليه في ودنو. شوفوا يا ناس، جابوا واحد في بني مسوس exactement، جابوا deux personnes، الله يعطيهم ويمنيهم. شافوا القالوفه تيراو عليه، حاشاكم، في ودنو. Il est dans un état، هاكو تشوفوا la douleur، راهو يسوفري، berger croisé، ما عندوش la queue. يا ناس عاونوه لا في سبيل الله. شوفوا الحل، شوفوا شوفوا حالته. Il est en train de souffrir. جاو البارح في الليل قالوفا، يجوا كيما يحبوا، لهلا تربحهم لا في الدنيا لا في الاخره. كتر خيرهم les deux personnes اللي جابوه، l'ont évacué à la clinique vétérinaire تاع ولاد فايت. الطبيبه l'a pris en charge, elle est en train de faire le maximum. Il est sous perfusion، درنا له كلش والباقي على ربي سبحانه. Il va être hospitalisé عندنا في la clinique ولاد فايت. ان شاء الله يعيش. يا ناس، اللي عنده الرحمه يعيط لنا. الكلب هذا شوفوه مليح، ça fait mal, ça fait très mal, ça fait très mal, très très mal. هادو ما عندهمش الرحمه، لهلا تربحهم. وين رانا يا ناس؟ وش من البلاد رانا فيها؟ ياك الجزائر تاعنا كامل هايشه. واش داروا هاد الكلب؟ واش دار لهم؟ تيراو عليه في ودنو. شوفوا مليح، باش يتيريو على راسو باش يقتلوه. هاوليك avec des témoignages، بالك تقولوا كذبنا ولا، c'est la vérité. شوفوا يا ناس، berger croisé ما عندوش la queue، تعس في le gardiennage. On sait pas à qui il appartient. Il appartient à ربي سبحانه. C'est un animal, il est en train de souffrir. يا ناس شوفوه، بني مسوس، جاو في الليل على 12 تاع الليل، وحده تاع الليل. هادو ما القالوفه دوك، ما على بالناش ورانا، واش هاد البلاد هادي اللي رانا فيها، ما فهمناش. راهو عندنا في la clinique ولاد فايت. اللي يحب يعاون هاد الكلب الله في سبيل الله، s'il vous plaît، عاونوا هاد الكلب s'il vous plaît. شوفوه كيفاش راهو، تيراو عليه القالوفه. Deux personnes l'ont évacué، كتر خيرهم، خلصوا له l'hospitalisation, les soins، والباقي على ربي سبحانه. مازال نتوما الشعب تعاونونا. شوفوا الحل هاد القالوفه يا ناس، شوفوا الكلب كيفاش راهو. ما قدرتش، je sais pas si je vais pleurer ولا je vais crier, monsieur, je ne sais pas.